بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السادس: التعابير الأكثر استعمالا عادة. التعابير الأكثر استعمالا عادة، يعني اليوم سندرس التعبيرات التي تستعمل كثيرا. عادة كل إنسان عندما يتحدث يستخدم هذه التعبيرات بالكثرة. مثلا يقول من عادتي، مثلا يقول من عادتي أنني أعانق أمي عندما أخرج إلى المدرسة. من عادتي أنني أذكر الله تعالى بعد صلاة الفجر. من عادتي أنني أتصل بأبي كل يوم. من عادتي أنني أخرج إلى مثلا إلى الملعب أو إلى شيء أو للرياضة كل يوم في الصباح أو في المساء. فيمكنكم استخدام هذه الكلمة من عادتي. यानी मेरी आदत है कि मैं ऐसा करता हूँ. من عادتي मेरी आदत में से है أنني أفعل كذا. أحيانا कभी कभार. أحيانا يعني من حين إلى حين آخر. في كثير من الأحيان. في كثير من الأحيان يعني في كثير من الأوقات. في كل مرة. في كل مرة. مثلا في كل مرة آتي إلى المدرسة لا أجدك. أو في كل مدرسة عفوا في كل مرة آتيك أراك مشغولا. في كل مرة. كثيرا ما يحدث. كثيرا ما، فتستخدمون هذا. إلى حد ما، مثلا سألك أحد قال لك هل تجيد العربية، تقول له إلى حد ما. هل تتكلم باللغة الإنجليزية بسلاسة، تقول له إلى حد ما. وقليلا ما. قليلا ما أو نوعا ما. قليلا ما. مثلا هل تواظب على التكلم بالعربية، تقول له قليلا ما. يوما بعد يوم. يوما بعد يوم يعني إنسان لا يقوم بعمل كل يوم، وإنما يقوم به يوما ويترك يوم آخر، فيقول يوما بعد يوم. مثلا تقول الحالة تزداد سوءا يوما بعد يوم. الأوضاع الأمنية في كراتشي مثلا تسوء يوما بعد يوم. أسعار البنزين ترتفع يوما بعد يوم. آناء الليل وأطراف النهار. آناء الليل يعني في أوقات الليل، وأطراف النهار أطراف النهار هي الصباح والمساء. فآناء الليل وأطراف النهار يعني ليلا ونهارا، هذا معناه. مثل ما نقرأ في الدعاء بعد ختمة القرآن نقول اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. واجعله لي حجة يا رب العالمين. فآناء الليل وأطراف النهار يعني دائما ليل نهارا في كل وقت. كلما في كل مرة. في يوم من الأيام، दिनों में से एक दिन में.
طيب، وهذا عادة يستخدم في في القصص، تبين قصة، تقول في يوم من الأيام خرجت مع أبي للتسوق. طيب، في يوم من الأيام كنت جالسا على المقهى. الأمثلة: من عادتي الذهاب إلى الجامعة مبكرا. من عادتي الذهاب إلى الجامعة مبكرا. من عادتي أستيقظ قبل أذان الفجر. هنا مكتوب أذن الفجر وهو غلط، فنقول من عادتي أستيقظ قبل أذان الفجر. من عادتي أفطر صباحا. كثير من الناس ما عندهم عادة الفطور، طيب لا يفطرون، وإذا يفطرون فيفطرون الساعة 11. طيب، ولكن يقول من عادتي أفطر صباحا. أحيانا أسافر بالحافلة وأحيانا بالقطار. الحافلة هو بس، هي بس، وأحيانا بالقطار، القطار هو ترين، ريلغاڑی. فأحيانا أسافر بالحافلة وأحيانا بالقطار، كبھی كبار كذا وكبھی كبار. أتريض أحيانا بعد الفجر وأحيانا بعد العصر. أتريض صيغة واحد متكلم. أتريض، تريض يتريض. التريض بمعنى ورزش كنا. طيب، ممارسة الرياضة، والرياضة هو ورزش. فأتريض أحيانا بعد الفجر وأحيانا بعد العصر. في كثير من الأحيان أرجع إلى البيت مساء. في كثير من الأحيان أرجع إلى البيت مساء، يعني يمكن في يوم من الأيام أرجع قبل ذلك أيضا، ولكن في كثير من الأحيان أرجع إلى البيت مساء. ليست هذه عادتي، وإنما يحدث كثيرا. في كثير من الأحيان أرجع إلى البيت بعد العصر. في كثير من الأحيان أنام مبكرا. في كل مرة أشعر بالخوف عند الاختبار. في كل مرة عندما يكون اختباري، امتحاني، فأشعر بالخوف. في كل مرة أشعر بالخوف عند الاختبار. في كل مرة أشعر بالراحة عند سماع القرآن. كل مرة أسمع القرآن أشعر بالراحة، أشعر بالطمأنينة. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ففي كل مرة أشعر بالراحة عند سماع القرآن. في كل مرة أكتب الواجبات مساء. في كل مرة أكتب الواجبات مساء. كثيرا ما تشتد الحرارة وقت الظهيرة. كثيرا ما تشتد الحرارة وقت الظهيرة. وقت الظهيرة يعني ظهر کا وقت، والحرارة مفهوم معروف. طيب، حرارة يعني गर्मी. كثيرا ما تشتد الحرارة في الصيف، عندما يكون فصل الصيف تشتد الحرارة. كثيرا ما أزور جدي آخر الأسبوع، يعني كثيرا ما يحدث هكذا أنني أزور جدي آخر الأسبوع. ما من آخر الأسبوع؟ يعني يوم الخميس أو يوم الأربعاء. في العيد الطرق مزدحمة إلى حد ما. طيب، أيام العيد الطرق تكون مزدحمة جدا، الأسواق تكون مزدحمة، الشوارع تكون مزدحمة. في العيد الطرق مزدحمة إلى حد ما. إلى حد ما يعني एक हद तक. أفهم الدروس إلى حد ما. يسألك أحد هل تفهم الدروس كل يوم؟ يقول أفهمها إلى حد ما، किसी हद तक तो समझ लेता हूँ. في رمضان أجوع إلى حد ما. جيد، في نهار رمضان الإنسان يجوع إلى حد ما. قليلا ما أغيب عن الجامعة، يعني هذا يحدث قليلا جدا، نادرا أنني أغيب عن الجامعة. غاب يغيب، وفعل المتكلم صيغة متكلم نقول أغيب. قليلا ما أغيب عن الجامعة، والجامعة هي يونيفرسيتي. قليلا ما أفطر في الصباح. طيب، يعني كثير من الناس لا يفطرون في الصباح، يشربون كوبا من الحليب
أو يتناولون بعض الحبات من التمر ولا يفعلون لا يفطرون غير ذلك. فيقول قليلا ما أفطر في الصباح، قليلا ما أذهب إلى السوق. طيب، أي لا أذهب كثيرا، لا أذهب كل يوم. طيب، ليس من عادتي أن أذهب إلى السوق كل يوم، وإنما قليلا ما أذهب إلى السوق. يوما بعد يوم أذهب إلى المكتبة، يعني يوما أذهب يوم لا أذهب، فمعناه يوما بعد يوم أذهب إلى المكتبة. يوما بعد يوم أشتري حاجات البيت، حاجات البيت وحاجيات البيت. طيب، يوما بعد يوم أشتري حاجات البيت، الأشياء التي نحتاجها في البيت أشتريها يوما بعد يوم. مثلا ما يمكن أن أشتري كل شيء في يوم واحد، وإنما اليوم اشتريت الزيت، غدا أشتري سكر، بعد غد أشتري الدقيق وأشياء. يوما بعد يوم أذهب إلى المكتبة، يوما بعد يوم أشتري حاجات البيت. الغيث ينزل آناء الليل وأطراف النهار. الغيث هو الذي ينزل الغيث. طيب، اللهم أغثنا، أغثنا أي أنزل علينا الغيث. فالغيث هو المطر، الصيب أيضا المطر، والمطر أيضا مطر. نحن ندعو اللهم صيبا نافعا. ما معنى اللهم صيبا نافعا؟ أي اللهم أنزل علينا مطرا نافعا. اللهم صيبا نافعا أي اللهم نسألك مطرا نافعا. الصيب هو المطر أو كصيب من السماء. والغيث كذلك الله يقول وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. فالغيث هو المطر. الغيث ينزل آناء الليل وأطراف النهار. أجتهد آناء الليل وأطراف النهار، أي ليل نهارا، صباحا ومساء. أجتهد في كل وقت. كلما أذاكر جيدا أنجح في الامتحان. في كل مرة راجعت الدروس جيدا. المذاكرة هي المراجعة. ذاكر يذاكر مذاكرة दोहराना. فأذاكر जब कभी मैं दोहराता हूँ जय्यदन अच्छी तरह से أنجح في الامتحان امتحان में कामयाब होता हूँ. كلما أتأخر يعاتبني المشرف. يعاتبني ويعاتبني أيضا. يعاتبني أحسن. كلما أتأخر يعاتبني المشرف. जब कभी मैं लेट हो जाता हूँ निगरान मुझे डांटता है. كلما أوعك أذهب إلى الطبيب ليس أذهب الطبيب، هنا يبقى إلى. كلما أوعك، أوعك بمعنى أمرض. الموعوك هو المريض. طيب، فكلما أوعك أذهب إلى الطبيب، يعني في كل مرة أمرض أذهب إلى الطبيب. في يوم من الأيام ذهبت مع أصدقائي إلى نزهة بحرية. يعني ما لا أفعل كل مرة هكذا، وإنما في يوم من الأيام ذهبت مع أصدقائي، يعني نادرا ما حدث هكذا، مرة واحدة أو مرتين حدث. في يوم من الأيام ذهبت مع أصدقائي إلى نزهة بحرية. نزهة يعني بيكنيك، والبحرية معنى سمندري بيكنيك. في يوم من الأيام سأزور مدينة ملتان. طيب، يعني أنت عندك نية، إما في الماضي فعلت شيئا فأيضا تقول في يوم من الأيام ذهبت مع أصدقائي إلى نزهة بحرية. هذا كان في الماضي. وعندما عندك يعني نية في المستقبل أنك تريد أن تقوم بعمل في المستقبل، تقول مثلا في يوم من الأيام سأزور مدينة ملتان. جيد. فتدريب: ضع التعابير الأكثر استعمالا عادة في جمل مفيدة من عندك. عندك جمل مفيدة، ضع فيه التعابير التي تستعمل كثيرا جدا، مثل هذه: من عادتي، كثيرا ما، قليلا ما، يوما ما، ويوما بعد يوم. طيب، كلما